صح باش تهضر ولا نخرج من هذا نكسرو. قادر واحد. السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. مرحبا بكم في حلقة جديدة من الكاميرا الخفية طفرت فيك. اليوم جبنا لكم فيصل المينيو، فيصل المينيو اللي راح نهبلوه بزاف بزاف بزاف. تبعوا معنا. باك تروندي يا اخو، اقسم بالله بالك تروندي ولا بالك تشكي، صفق لك في وجهك على بالك غير خرجي انت، يعني قلتها لك. والله ما بتكلم. انا جزت السمانه اللي فاتت في اي تي بي العربي، ما نقدرش نجوز. حنا هذا هو ال niveau تاعنا، حنا الجزائر. دوك نخرجوا برا تقول لهم يا amore، يقول لك انت عزيزتي توقفي قدامي ما résister. ما تقولوش حبيبتي انت ما على باليش وشنو، ما يسمعش كاع بك شريك. جبنا لكم اليوم فنان محبوب وكاع تحبوه اللي هو فيصل المينيون. مساء الخير فيصل. شكرا على الاستضافة اختي العزيزة، merci beaucoup beaucoup pour la chaîne دزاير تي في على الاستضافة هذه. صافي merci beaucoup. و and le deuxième invité لو حدا اليوم معنا اليوم امين صافي، c'est le parolier تاعنا. Alors امين، est-ce que تنجم تحكي لنا كيفاش حتى وين tu as choisi باش تكتب هاك les chansons، تكتب الاشعار et tout؟ انا بديت à l'âge de 17 ans، بديت نكتب الشعر ونكتب القصائد الشعرية. بعدين فيه فنانين جزائريين اللي جاوا ليا وقالوا لي كتب لنا كلمات، كتبت لهم اغاني. من بعد على بالك في الجزائر عندنا مشكل تاع كتابة الكلمات ومشكل تاع l'ONDA، ما بالش يشاطرني الرأي أنه حقوق الكاتب ماهيش محفوظة. ماهيش محفوظة، الفنان في الجزائر لا الفنان اللي يؤدي الأغنية حقوقه محفوظة، لكن الكاتب اللي يكتب الكلمات يبقى دايما على الهامش. ليس غرورا، لا تخافي، أعشق النفس، أعشق ذاتي، لأنك نفسي وذاتي تسكنين. هذه قصيدة الحب. أعشق نبرات صوتي حين أناديك، لأنك أنغام صوتي ولحن حنين. مشاهدينا، هذه كانت قصيدة أستاذ أمين وقصيدة الحب سميتها أعشقك. هي قصيدة كتبتها كنت جاي من العراق للجزائر، كتبت شوية في العراق، ولما لحقت الجزائر كملت كتابتها، لكن أنا فضلت أن ننشرها في دار نشر في مصر. معليش ربما نتحاوروا هنا. فيصل، انت تكتب les paroles تاعك؟ Bon des fois انا نكتب، des fois يكتبوا لي. تقدر تعطيني اغنية كتبتها انت؟ مقطع a cappella. جيت ن déclarer حبي ليك، نعرف ويلا مازال نسوى عندك، تخليني حرام عليك، نضريت بزاف من فارقتك قلبي. اسمح لي، زيد لها شوية. زيد لها شوية، la voix تاعك ناقصه شوية. A cappella. ايه la voix تاعك ناقصه شوية، حابطه. هذا ما كاين خويا. اسمح لي، تدخل ما كاين خويا. دوك انت موالف بفنانين تاع الطرب ومنا هذوك يديروا صوالح واعرين خويا. حنا يا خويا style ديالنا simple خويا، حاجة carrée، حاجة شابه، l'essentiel تعجب الجمهور خويا. عجبت الجمهور اللهم بارك خويا، ما عجبتش الجمهور قلت لك انا بروحي راني نتعلم خويا، انا مانيش. لا ما تزعفش عليا، قلت لك زيد. كيفاش نزعف؟ كون نزعف انايا كون راني درت حاجة واحدة اخرى، فهمني صاحبي، انا ما نزعفش كاع شريكي. هذا معليش نوليو. ويلي ويلي بلا بيك انا تموت. نهضر مع الغوص. دخل عليا واحدة مزوج يا صاحبي. لا لا. لا هو هكا. ما كنتش تسجلي. لا ما ناش نسجل. لا لا لا، انا نحب ننتقد. معليش نتحاوروا خويا ونقبل الانتقادات تاعك خويا. فيه خلط في الكلمات هنا، امبراطورية mi amore. لا. علاش ما تستعملش العربية وحدها؟ شوف خويا العزيز، مصطلحات جزائريه. انا قلت لك راني نتعلم نغني الراي، انايا نغني راي. تسمى تعلم الحفافه في راس اليتامى. لا لا، ماشي نتعلم الحفافه يا سيدي، لا لا ماشي هكذا خويا، السيد كي يكتب. بصح كاينه حرية التعبير في الجزائر. لا لا، j'ai quitté l'Algérie 2 ans ولات هكذا. C'est bon، نعاودو خلاص، خلينا نكملو نعاودو نوليو لك، d'accord؟ السيد هذا ضربه. chanteur بليمه شوف. Alors فيصل نولي لك، فيصل نولي لك. يا خويا والله غير واش راح نقول، دقيقة نشربوا شوية. D'accord، قاعد. دقيقة، اسمح لي صاحبي، انا تاني ندير تاعي دوك. C'est bon فيصل نوليو. Déjà un chanteur. خلاص صاحبي. فنان فنان، اسمح لي نقول لك. ماشي فنان. خلينا نكملو نعاودو نوليو. خليني نهضر. نعاودو نوليو. خليني نهضر استاذ، نوض نخرج على بالك. انا ماشي. نوض نخرج، خليني نهضر معاه. خلينا. خليني نهضر معاه، مايكل جاكسون هذايا. انا ودي جبتك أنا على ماشي اساس فنان يا أخو، invité. قلت لك خلينا أنا نكملو. ولا قوة الا بالله. من فضلك ما تقاطعنيش. خليني نهضر خلينا معاه. نكملو نعاودو. لا نهضر معاه parce que نوض نخرج. خلي خلي. سامحني، انت المخرج، هادو ما وشنو؟ هذه هي، voilà واش دخلك فيها même derrière les coulisses. Supporteurs هادو هم يسيبورتيو فينا. عمري الا جزت في بلاطو هكذا على بالك، عمري في حياتي. D'accord. في حياتي. نجاوب. C'est bon. لا لا، في حياتي لا جزت في بلاطو هكذا. في الجزائر normal عادي كل شيء. معليش استاذ، استاذ تفضل كملوا. شو كاين ليبا شوية هذه هضره. Silence plateau، silence. لا لا. ماشي وجهك حط. Silence plateau. مستوى فنان جزائري مش مستوى. كارثة. وشنو؟ كارثة. سعد مجرد دير l'image واش؟ انت متاثر بالمراركه. ايه ماشي، لا لا ماشي مأثر بالمراركه خويا. استاذ امين. انت مروكي؟ لا لا، انا جزائري خويا. متاثر بالمراركه، روح تعيش في المروك. Avec plaisir. ايه روح تعيش في المروك. عشت تونس، عشت في المروك، وليو. عشت في فرنسا. علاش في فرنسا C'est bon. اللي يروحوا يعيشوا في فرنسا استعمرت الجزائر سامحني، 100 سامحني. سنه. خليني نهضر، les Français ما تقدرش تعيش معاهم. وشنو؟ Les Français ما تقدرش والله تعيش. ما نعيش معاهم كاع، انا نعيش مع خاوتي مغاربه، مع خاوتي توانسه، وما نعيش مع فرنسا اللي استعمرت قتلت جدي، انا نروح نعيش معاهم هذا. تحبوا ديروا les films. حركه. عباك هبلتني يا اخو، والله ما يا اخو ما تهضرش معايا دي صايب. جينا نديرو concurrence، انا نديرو ماتش يا اخو. شنو كاين؟ انت هضر على الشعر تاعك، هضر على الشعر تاعك، انا تسقسيني انا راني ساكت يا اخو، ما نزيدش نهضر، انا راني ساكت يا اخو. صامت، بصح شكون جابو هذا؟ شكون جابو؟ فهموني شكون جابو؟ صامت. بصح شكون جابو؟ شبيه هادي animatrice هادي ولا شنو؟ بصح شكون صح ما با ليسي. ماشي بصح ماشي علاش زعما راكم ديروا لها في القوالب، ماشي هي تسقسي فيا normal. هادي شو الكلام هذا تاع لا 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 جديده منها، خدمي يعني معاك. انا جزت السمانه اللي فاتت في ETB العربي، ما نقدرش نجوز. العربي حنا هذا هو ال niveau تاعنا، حنا الجزائر local. انا في الماكياج ما حبيتش نهضر معاه، قالت له وين تغني؟ قالها في الملاهي الليليه. Ça va pas. Oui نغني في الملاهي. Ça va pas نريح مع chanteur يغني في الملاهي الليليه وفرحان. Oui je suis fier ونقولها وديرها en direct دوك نقولها. ها الا كان بلاطو حيفوت هكذا، عندك اغنيه شابه، عندك اغنيه شابه، ما نبلوفيوش الجمهور الجزائري. الله يحفظكم، الله يحفظكم، الله يحفظكم. نوليو هاد اشباه الفنانين، اشباه الفنانين. اسمع الشعب، ما تتكلمش على الشعب. اسمع الشعب يحب هذه، يحب. لا لا اسمع الشعب يعرف mi amore ti existi. انا كي ندير كي نطلع mi amore. أنا اسمع بالك تقول زعما غني في ملاهي ولا غني في الزينيت، نغني في فهمتني، غني في les familles صغير. دوك نخرجوا برا تقول له mi amore يقول لك انت existi، توقفي قدامي ما résisti. ما تقولوش حبيبتي انت ما على باليش وشنو، ما يسمعش كاع بك شريك يا باك. هنا في الجزائر والله ما يسمعوا بك، غير naviguer بلاصه. عدم احترام الشعر هذا. لا احترمكش parce que ما احترمتنيش. والله غير عدم احترام الشعر. هذا دوكا يهضر على الشعراء، هذا يهضر على الشعراء، هذا يهضر على الشعراء. نهضروا غير زيد يهضر، نقعد انا دوك السيد هذا حتى نضرب معايا. ومن بعد ضرب معايا. نضربك ماشي نضرب معاك، على بالك غير روح خطيني اقسم بالله. فيصل فيصل، انا المستوى تاعي ما يسمحليش اني نتكلم. انا المستوى تاعي vagabond شريكي على بالك. انت يا vagabond. معليش لازم تقلق. اقسم بالله نحاول ناكل. يستهزأ بالشعراء، يستهزأ بالشعر. هذا شاعر انت، رجل دين انت، شكون انت؟ لو كان ماشي العباد اللي كيما انت الشعراء يكون عندهم قيمة في البلاد هذه. يا نخرج يا يخرج والله. فيصل خلاص انا خارج، انا خارج. بوجهي الله يسهل. C'est grave, niveau bas. شاعر قال له شاعر، قاعد بيا شاعر انا. خلاص فيصل قعدنا عندك. انت حبيبتي. ترى خلاني شكون ما نجي نسقسي كوبيلي. فيصل قعد. واش عليك على بالك شريكي اقسم بالله. عليك لا نحوس. C'est bon، عرفتي كيفاش تخدمي السي هذا؟ باك تروندي يا اخو اقسم بالله، بالك تروندي ولا بالك تشكي. Alors فيصل نشكيش انا ما نشكيش. بالك تشكي، انا قلت لك parce que عباد كيما نتايا درت لهم هكذايا وبعد راحوا شكاو بيا. سامحني. OK ما في مشكل، تفضلوا تفضلوا تفضلوا، ماني حنتكلم كاع. خليه يتكلم، خليه يستهزأ بالفن الجزائري، خليه. انا je suis pour l'Algérie, Maroc, Tunisie, parce que je peux pas انا aller لمصر ولا impossible ندخل تما ولا parce que style ديالي ما يسمعوش تما. مانيش طامع باش نوصل تما لمصر ولا البلدان العربية. Ça va, le Maghreb United نخدموا مع تاوعنا. وين الملاهي؟ وين كاين الملاهي؟ يا ربي خلاص يا اخو، علاش ديرنا في هاد الاخر؟ خلاص نحبش الكذب، نفوتوا l'émission خلينا نروحوا يا والله غير بزاف عليك يا صاحبي والله. انا ما نعرفوش نتوما ما تعرفوش، راكو غير طلعوا في الاخر. دوك زعما انا نولي نهضر له نيشان دوكا. كملي parce que ما حش يخرج على خير هاد البلاطو على بالك. C'est bon, on enchaîne. D'accord. استاذ امين عاود. كملي كملي. سقم معليش. المنقوشه ما قلتليش سقم روحك، انا قعدت هكذا. يا شريكي تزيد تعاود لي ماش لا منقوشه نكسرك يا اقسم بالله غير نكسرك. شوف تزيد كلمة اقسم بالله تزيد كلمة غير نكسرك، حق ربي غير نكسرك، راني قلتها لك. زيد كلمة، كونك راجل وزيد كلمة. دوك نهضر معاك نهضر معاك سي كان لا احترام لا والو، غير خرجي انت، راني قلتها لك. راني خارج مال انايا. لا لا سفيان اقعد اقعد. كاش خلاص c'est bon, on va terminer. سفيان ما نكملش. سفيان c'est bon. شنو كلمة اش منقوش؟ واش دخل هاد الهضرة هادي يا خو؟ تسمى يحوس عليا هذا. يا من الاخر حاب تقول زعما انا زعما منقوش وليماش، زعما انا مخنث. نوض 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 déjà نهضر معاك، نوض نوض نهضر معاك، نوض. انا تسماك حاب تقول انا مخنث هكذاك حاب تقول، قولها direct قولها. نهضر معاك نيشان، نهضر معاك نيشان. صفق لك في وجهك على بالك، بالك تغلط. سي تشوف واش راك تحوس؟ اصبر اجبد اجبد. واش راك تحوس؟ واش راك تحوس يا صاحبي؟ واش راك تحوس؟ راك تحوس نضربك بيلي زعما كي تنضرب تولي تقول انا راجل هكذا. نخرج منا نخرج منا، هذا نكسروا على زوج هذا. مريض انت يا قالوا تكسرني. بزاف بزاف كسرني. Il a exagéré بزاف. هادي منقوش وما ليماش لوك ديالي تسالي. ما كان والو. نوليكش ما نهضر انايا دوك. سفيان معليش ما تقلقش. باك باش شريكي نضربو اقسم بالله نضربو شريكي. انا شوف انا قيس لي كل الشرط ديالي بالك تهضر كلمة نكسرك. C'est bon نهضرها انا نحكي هنايا. هشام هشام شد قولوا لنا امين هشام تما انا هنا. قاعد هنايا. هاي 3 2 1. ماكلتها Réalisateur. Question تاع مقبيله معاه ومن بعد دوكا question معاه. هادي animatrice. دوك نكمل معاك نتايا ونعاود نولي. هذه animatrice. دوك نكمل معاك استاذ، نعاود نولي لك. عندكم مشكل معايا؟ ديري معاه اختي، ديري معاه، ما تسقسينيش وانا راني غير نتفرج هنا، خليني نقعد ساكت و c'est bon. ديري معاه. درت لك كذا، خلاص يلا c'est bon. والله ما بتكلم، والله ما بتكلم. تحبوا صحاب المنام شو لي ماش هم ليكم caméra cachée. هذا هو، انا. ولا لا، كنت نقصر. روح. دولي. فيصل، يعطيك الصحة وبارك الله فيك. بارك الله، يعطيك الصحة على الاستضافة كي جيتنا اليوم. حنا نحبوا النجوم نزعفوهم. اخويا، واش راح نقول لك؟ والله غير تدخلنا ما في كيما والله. المشاهدين تدخل لهم، شوف الكاميرا. واش راح نقول؟ راني نتلعب انا، صاي شو السيد قاس لي الشرف يا اخو. تحية كاع الجزائريين، وانا نقول لكم نحبكم بزاف، وتاع المغرب وتونس وكذا، انا غير نحبهم هذوك parce que خاوتنا مسلمين كيما حنا. صحة رمضانكم، صحة عيدكم، نحبكم. الحماق عليها انا ما نبراش، jamais jamais طيح فراش كي تكوني تعاني، ما نخطيهاش حتى في منامي، نموت عليها.